السلام عليكم l'équipe، مرحبا بكم من جديد في القناة تاعنا. ما تنساش خوتي j'aime، اشتراك في القناة كما العادة. خلونا نشوفوا موضوع اليوم وهو يا خوتي قائمة النهائية لاتحاد العاصمه، وراح نشوفوا احسن تشكيله لهذا الموسم. المهم خوتي، نبداو بقائمه اتحاد العاصمة للموسم الرياضي 2023 2024. نبداو خوتي بحراس المرمى، عفوا، اسامة بن بوط، كاين كمال سوفي، عبد المؤمن سيفور. نبداو بالمدافعين ايضا، عندنا ادم عليلات، زين الدين بالعيد، سعدي رضواني، مصطفى بوشينا، حسين الدهيري، اسامة بركات، نبيل العمارة، يوبا شيراني. نروحو ايضا الوسط الميدان، خير الدين طوال، اسامة شيتا، سيكو كوناتي، محمد ايد الحاج، اسلام مريلي، ابراهيم زازا، عمر مبارك، طاهر بن خليفة. نروحو ايضا للهجوم، عبدولاي كانو اوريبوني، عندنا اسلام فتوحي، محمد امين بوزيان، خالد بوسليو، عبد الفتاح بالقاسمي. اخر حاجة المدرب عبد الحق بن شيخ، باش ما ننساوش قائد السفينة. هذه هي خوتي، راح نطرح عليكم خوتي اربع تشكيلات او ثلاثه، واعطونا افضل تشكيله عجبتكم. خلونا في التعليقات رقم التشكيلة اللي عجبتكم. المهم خوتي، نبداو مع اول تشكيله على بركة الله. عندنا في حراسة المرمى بن بوط، عندنا رضواني وبلعيد، عليلات، العمارة. عندنا في الدفاع هذو خوتي. المهم نروحوا لوسط الميدان، عندنا شيتا وعندنا كوناتي وعندنا بن زازا. نروحوا للهجوم خوتي، عندنا خالد بوسليو، عندنا بالقاسمي وعندنا طومي. هذه التشكيلة رقم 1 خوتي. نروحوا أيضا للتشكيلة الثانية واعطونا الرأي تاعكم. نبداو بحراسة المرمى أسامة بن بوط، باينة خوتي. نروحوا للدفاع خوتي، عندنا رضواني، زين الدين بالعيد، وآدم عليلات، ونبيل العمارة. عندنا أيضا أسامة في وسط الميدان، نروحوا عفوا، عندنا أسامة شيتا وسيكو كوناتي وإسلام مريلي. نروحوا للهجوم خوتي، عندنا على الجهة اليمنى أمين بوزيان، وعندنا على الجهة اليسرى خالد بوسليو، وعندنا رأس حربة تومي. واش رايكم خوتي؟ هذه ثاني تشكيلة. نروحوا أيضا خوتي ثالث تشكيلة. عندنا في حراسة المرمى بن بوط، لا غبار عليها. نروحوا للدفاع خوتي، كالعادة رضوان، برعيد، عندنا أيضا الدهيري والعمارة. نروحوا لوسط الميدان، مبارك، مريلي وأيت الحاج. نروحوا للهجوم، عندنا أيضا فتوحي وبوزيان وعندنا كانو. هذه التشكيلة الثالثة خوتي. نروحوا للتشكيلة الرابعة وهي التشكيلة من تصميم انتاعي يا خوتي، واعطونا الرأي تاعكم في التعليقات. والتشكيلات خوتي الثلاثة الأولى ديتهم من بعض الصفحات فيسبوك الاتحاد العاصمة، لقيتهم دايرين هذا التصميم، جبت لكم وراه ندير لكم هذا التالية فقط اللي من تصميم أنا نتاعي، واعطونا الرأي تاعكم. عندنا في حراسة المرمى بن بوط bien sûr خوتي. عندنا في الدفاع عندنا رضواني، وعندنا بالعيد، وعندنا عليلات، وعندنا العمارة. نروحوا الوسط الميدان خوتي، عندنا شيتا وعندنا مبارك وعندنا كوناتي. نروحوا للهجوم يا خوتي، عندنا فتوحي وعندنا تومي وعندنا كانو. كما شفتوا خوتي، هذو هما اربع تشكيلات اللي طرحناهم عليكم. اعطونا اي تشكيلة راح تكون حاسمة في هذا الموسم واللي راح تلعب كأس السوبر بكل روح قتالية. وإذا ما عجبتكم أي تشكيلة خوتي اللي طرحناهم عليكم اليوم، أعطونا في التعليقات من تصميم نتاعكم، وراح نشوفوا أي وحدة عجبتنا راح نحطوها في الفيديو القادم إن شاء الله. وباش ما ننساش خوتي، بن زازا راح يكون الورقة الرابحة في أي مباراة في الشوط الثاني. عندي من أحسن اللاعبين في اتحاد العاصمة، ما درتوش mais من أحسن اللاعبين في اتحاد العاصمة خوتي بن زازا. لحقنا نهاية الفيديو خوتي، ما تنساش j'aime، اشتراك في القناة، وخلونا نشوفوا كل حصري وكل جديد لاتحاد العاصمة. للتذكير خوتي، أكثر المشاهدين في قناتي مش مشتركين خوتي، اشتراك اذا ماكش مشترك ما تخسر والو، وراح نشوفوا كل جديد لاتحاد العاصمة. المهم خوتي، نقول لكم السلام عليكم وفي فيديو جديد ان شاء الله.